نسيتها، ما كاش لي مفاتيح. هي صح. تكرطابو. نقرا هاتي راه في صواحي. ياه. واه. اعطيني شوف. انطلقي صواحي هادو ما تخلبيش. عندي سلعة فور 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 فور. ها ودي ما خلعها ما خلعها. ما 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 عليك تعيط شكاين؟ ها مريش انا لا بخت عليك تحوس عليها خرجت. خسارة، بغيت نعطيها تبيع لي هادو التليفونات لصحاباتها. تليفونات؟ شي التليفونات شك تهدر؟ ريحي ريحي نوري لك ريحي. شي تليفونات؟ شي التليفونات؟ تبعيني مليح ريحي تشوفي نقول لك فهمك. هات هذا الاول، هذا راكي تشوفي فيه، هذا فيه غير الموسيقى، يخرج فيه موسيقى موسيقى بلا غنى. وهذا الزوج فيه التصاوير، تصوري به تكوني في عرس ولا يصورك هكا يخرجوا. واه يخرجوا. لا وهذا تاع الغناء تاع الكليب، يصوروا به الكليب هكا الصور متحركة. زعما تشوفوا في هذا؟ ها تشوفوا في هذا. وهنايا تاع الاخرى قلت لك تاع موسيقى تصاوير، هذا ما يدير والو، يخرجوا غير الميرويات. هذا فيه غير الميرو تاع التليفون يخرج. بصح غاليين على بالكي. ها وكان الثاني فيه يدير 15 100 والاخر الغالي فيه ما يدير 20 100 100. وعلاه؟ هذا غالي، هذا غالي خاطر فيه الانترنت. هذا فيه الستينات. لا الستينات مديورين غير للماء، هذا مديور للعولمه. اي صح. وهادو كامل من جبتو؟ هادو صاحبي عطاهم لنا باش نبيعهم له. اي تما يخلصكم؟ هلا نخدموا باطل وباينه باللي خلصنا. شحال غادي يعطيكم شحال؟ اما نخدموا حنايا على حسب ال pourcentage. pourcentage؟ شنو pourcentage؟ دوك نفهمك شنو ولا pourcentage. ال pourcentage هو تبيعي بزاف تدي بزاف، تبيعي شوية تدي شوية، ما تبيعيش كاع كاري chômage. صح. وبغيت نسقسيك ثاني حاجة واحدة اخرى، زعما نجم انا نعاونك ونبيع معاك؟ ها هو انا ماذا بيا تديهم للجوارين الدوري تبيعيهم. بصح انا نبيع وانت تدي pourcentage. هكا باش ندير لك روبورتاج. صح اسمح لي، شوف الباب راه يسوني دوك نرجع لك. هاي شوفي شوفي، بصح روحي روحي تخافي يخونوهم لك، روحي ما نعطيكش تبيعي، روحي خفي خفي خفي. يا زيادة بركة زيادة بركة. صباح الخير زينب. خير والعافية. الزربط راه هنا؟ هي راه هنا. راه وحده؟ هي راه وحده وراه مجمع في الصاله، بصح انا ما نجمش نجي معاك، غادي نروح الكوزينة. صح. سمعت باللي الزربوط راهي بيه، جات تضيع دراهمها كيما العوايد. السدود. مرت خويا العزيزة، يا درك تخمم فيك عمرك طويلة. انا ثاني جيت لك. على بالي جاي تشري عليا، غندير معاك سومه شابه، عندك هذا هبال عندك. غادي يغيروا منك، ولا نقول لك راكي دي هذا الكمال، راه l'anniversaire تاعي راه قريبه. ما جيتش نشري، جيت نهضر معاك. اللي ما شريت بزاف. صح نهضر معاك ومن بعد نشوف. شوفي الا ما عندكش الدراهم نبيع لك بالكريدي ومن بعد كامل يخلصني. من بعد الزربوط من بعد، ولا نقول لك هاك 20000 وخليني نكمل هضرتي. دروك هضري على روحك، شا بغيتي؟ زربوط غير انت اللي غادي تسلكني، وحده زفتت لي message وقالت لي غادي ندي لك راجلك. ايوا تديه نتهنوا منه. جيت عندك باش تقول لي هذا الكلام. وانا شفتك جيتي تشري عليا. جيتك انا باش تحوس لي على مولات هذا ال message. انا business في التليفونات ما نحوش على ماليهم، نخلي سلعتي ولا pourcentage ونروح نجري مور الميساجات. صح الزربوط عاوني عاوني، راني تاكله عليك وانا نتهلا فيك. هذا عليك كلمة انسى؟ هادي عليك. نعطيك شوية تبيعيهم لصحاباتك، ولا نقول لك روحي بزنزي بهم عند la coiffeuse. ساهل ساهل، غير قوم لي بهاد المهمة وانا من بعد ندبر راسي. هيا صح، اعطيني 20000. ما نزيدك لا 20000 لا والو حتى تكمل لي هاد المهمة. دخلت الفايدة قبل ما نبيع. امل روحي راكي هنا. ايه شوفي معايا القهوة ونسيني، راني كارهه. ولا انت ما تجمعيش مع الخدام؟ ما تقوليش هكا زينب اختي، تعرفيني باللي نبغيك. شو ولا ما رانيش غاية في راسي شوية هذا. صح ما عليش ما عليش، وكامل على ما جاش معاك. تبغي الصح ما على بالاش كاع باللي راني هنا، لو كان ساعة في شا جابني. غير خير. وحده رسلت لي message وقالت لي غادي ندي لك راجلك. هذا ما كان خلعتيني. على هذا جاك ساهل. يا ما ديريش عليهم، يا راهم يتمسخروا على الناس. لا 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 ماش تمسخر بيا، تعرف اسمه كاع. امل امل. ابسي لقيتك صايرة راني اتصلت لك بالشركة تاع التليفون تاع الجزائر، دوك يعاودوا يردوا لي خبر. صحة الزمود خويا، ربي يخليك. ما خصك والو، هيا سلامه. هذا غير بغي يدير مشاكل ويدير يصنع من حبه قبه. وهذا الشيء جاك ساهل، راني في يومين مدابزه مع كمال على جال وحده ما نعرفهاش. يا لو كان عطا ربي تعرفي راجلك مليح وراكي معاه في شحال من عام، ماشي تجي وحده غير هكا تلعب لك على ال moral. ها وراهي الثقة اللي بيناتكم وين؟ وراهي المحبة ولا هاد الشيء غير باللسان؟ مش فاهمه انايا هاد الصوالح غير في المدينة، في الدوار كاع ما شفناش هادو. زعما زينب اختي ما كاش منها. افهميني انا على الشيطان، ياك العلماء اخترعوا هاد التليفونات وصنعوهم ودوا البورطابلات باش يلقوا بين الناس، باش يلقوا بين الحباب، باش يلقوا بين العائلات. ها وحدين شي ناس استعملوهم باش يفرقوا بيناتهم. ايه انا على الشيطان، على الشيطان. تعرفي زينب اختي والله لا كلكتيني، كنت رايحة نهدم داري بيدي. روحي تروحي معايا عند الزلمة، روحي. مشاكل. زربوط كي معايا؟ واش كاين؟ جيت نبقيك على خير ونقول لك الله يعطيك الصحة يا خويا. الله يسلمك. تقولي هذه غير بلسانك، ما تشري عليا والو؟ ها دبري عليا. ساي سيتي غادي نشري عليك هذا ال portable زينب. ليا يا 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 هذا كامل ليا، ونقول الو الو نهضر مع مو بدور. زعيتي ربي يخليك ليا. تستاهلي اختي زينب تستاهلي. وانا ما نستاهل والو، من الصباح وانا نعيط الشركة تاع الجزائر تاع التليفونات كاع ضربتهم باش نشوف لك ال message تاعك باش كمال ما يطلقكش. الخير بهراوته. دوك نخلفها لك الزربوط خويا، دروك بطيتي لي قلي نروح للدار، راك عارفه راني ندابزه مع كمال وما عندهاش حتى وين يعيط لي portable مطفياته. زينب هيا يا نوضي بالعين من مورايا الباب. هيا تهلا في روحك. سلامه. تهلا في روحك وانا دراهمي ولا حسبتها بالك الا portable فمي. اربع عيال برامي برامي. الولد هذا كيش كاع مليحة تاع البلاستيك هذا، حنا عندنا في دوارنا كاين هذاك الورد يطلع من التراب ويطلع. يا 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 زينب يا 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 زينب يا ايه الباب شكون يجي يضربك؟ يا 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 نعيش نعيش مح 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 جيتي تفضلي تفضلي. راه متقال راه متقال. مرحبا بك مرحبا بك. والله غير توحشتك والله غير توحشتك. واش راكي واش راكي؟ راكي لاباس؟ راكي شابه. حامبوك زيدي جيبي لي نشرب شي ماء. نجيب لك الجو ولا الماء؟ لا الماء. ليه في الخارج ليه عندكم هاكي يولوا شابين. عييت انا هاد ال voyage عياني هذا. ريحه شابه راهي في الدار. عايشه اختي هاكي حطه fort. انت غير ما كان تهضر معايا. علاش كاين؟ normal شقا علي في l'aéroport لا؟ يا قلت لك باللي ما وصلتني ما نخرجش من الدار. هون عليها انا يلا شو جبتي؟ حق على الريح صربوط، حق على الريح ونقول بسم الله. لا عاد يقول لي بسم الله. اشربي اشربي اشربي. بصحتك بصحتك بصحتك. شوف شوف كي راهي شابه، شوف كي راهي شابه. ايوا قولي لي شو جبتي؟ قلت لك نريح شوية من عندك. خليها تريح صربوط. صح. وخير امها وعايشة بنتي وجات لي من الخارج وخير امها كي راهي شابه وبنتي كي زيانت ولات شابه وخير امها. وشوفها واش جابت لي. كوزينه كوزينه. وخير امها وخير امها كي ولات شابه وخرج عليك الهوا تاع الخارج وربيتي الخدود. هيا قولوا لي خوتي قولوا لي كاع هاد الزين ما يلقاش راجل. ها انا ناكل غدايدي ناكل غدايدي انايا. راكي شابه لا ما توحشتهم. يسلمك. شا جبتيني معاك؟ حقا ما نسيتكش ما جبت لك واحد ال manteau ما كانش كاع كيفاه. شوفي شحال الشباب. صح هذا vrai ولا تايوان؟ vrai ما كيفاش تايوان. وما تقولي اللوز مخيطينه ورا راسها. اسكت عليا اسكت، تعرف والو نتايا. شبابه على بالك تعرفي غادي نلبسه قدام الجوارين غادي نقتلهم بالسر نقتلهم نستيكي ونلبسه ونخرج قدامهم. بصحتك. صح ما جبتي لها وانا شي جبتي لي؟ اصبر حكم في الكابة صافو. كتقولي لي نستعرف اختي. ماشي هادي كاباح. كي ديرها في الكابة. شتي ما كرام هبتني شتي. ريح مالك ريح. اوه. هذه عباية تفوت بها الصيف. تفوت بها الصيف هاكي قطعي هذه السرابيت. في بالي حسبتي راح نجهزك. هيا خمن والو. اربي اربي انا ندبر على راسي انا. خمن والو. هيا روح علينا روح علينا روح. خلينا نهضروا بيناتنا. شوفي كيما تفاهمنا غا 20% في الحاجة. هما قلت لك بلي السلعة زادوا فيها. انا ما تمعنينيش عايشه، انا هدرت معاك النهار الاول قلت لك بلي غادي نسلف لك الدراهم وتروحي تخدمي بيهم 20% في الحياة. قلت d'abord نزيدك حاجة تبقى بيناتنا، دراهم ماشي تاوعي، الدراهم تاع زينب تاع الشهر تاعها اللي راني نلمهم ديتهم لك باش تخدمي بيهم. ثاني زينب دخلتيها لي هنايا. شوفي خاصك ترجعي لي 20% تاعي وراس المال تاع زينب واللي بقى اديه الله يسهل عليك. حنا ما تفهمناش كيما هكا، بعدك وخليتني غير بديت شوية بعد قلتي لي هكا. صاي تفاهمنا دروك. و déjà كي روحتي انا درت لك la publicité، درت لك في ال journal في التلفزيون في الراديو، غادي يجوك الغاشي كي الببوش، غادي نقول لك تخدمي ما تامنيش عقلك. déjà نتكلم عليكم ما غير تليفون. واه انا جاي تعيط. واه ناديه ça va غاية. واه جبت لك كاع صباحك اللي قلتي لي عليهم، ما كاش مشكل. روحوا مرحبا بكم. واه جيبيها ورباحي. هيا صحة واه هيا داك غير من بعد. ها بالبنتي هذيك اللي راهم يعيطوا. هيا مزية شتي مو كي تربح. هيا انا غادي نخليك توجدي روحك ونروح. هيا من بعد بنتي صح. زينب حلي باب حلي. يي مرحبا بكم مرحبا بكم. ادخلي ادخلي ادخلي. كنت نقرا فيكم. واش راكي عايشه اختي؟ لاباس؟ وصلتي بخير؟ ça va ça va غاية لاباس؟ لاباس غاية كي راكي عايشه اختي؟ لاباس. قولي لي جبتي لي la commande تاعي في ميزك؟ على بالكم بلي نتوما les clients الاولين اللي جيتو عندك. وري لي واش جبتي لي. ما كاينش مشكل. شوفي واحد كاع اللي جبتي لي اليوم جبتهم لك. الله يعيشك. شوفي اللي قلت لك ولا اللي جبتي. شابه ما جيتيهاش هادو كاع والله لا تدي العقل. هذا موديل تاليه ما كاينينش كاع هادو. وهذه ثاني توريها لي. زينب حبك روحي كملي صباحك روحي. يعطيك الصحة عايشه. شابه شابه جبها بها الميزان تاعها. الكتان ها هو تاع الهدية. جبتي لي الكتان اللي وصيتك عليه. واش نقول لك يا عايشه اختي، ربي يخليك ليا دائما تفرحيني في سلعتك. مرحبا بكم مرحبا بكم. كي راكم دايرين؟ كي راكي؟ كي راكي غاية؟ كي راكي بنتي؟ ça va؟ كي راكي غاية؟ لاباس؟ الحمد لله. وانتوما؟ الحمد لله. غاية لاباس. صحبتي على السلعة اختي طاشيها لي ديريها منا. ها يلا عجبتكم؟ والله غير تهبل تدي العقل. اختي شابه بزاف. ما تخميش غير دي وخاطيك. حنا نجيبو غير حاجة تاع la classe غير ماماي اختي ادي وما تخميش كاع. دوك نطلع لك الحساب ونقول لك شحال السومه. انا les prix كاع ما يهمونيش، ندي كلشي. زينب زينب جيبي داك ال carnet وال stylo اللي راه فوق الناريو. مرحبا بكم مرحبا بكم. الله يسلمك. هاك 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 صح. ايوا وري لي السلعة اللي راكي باغية تديها. هاد البدعية الخضراء. واه شوفي نقول لك حاجة وما تساليني حلف، واحد اخر نعطيها له ب 3 مليون، ليك انتيا غادي نمدها لك ب 2 مليون 500. سكتي. شوفي هذا الطرز اللي راه فيها تدخلي للحمام وتخرجي بها يقعد كيما راه حره ما يحولش. تروحي تضربي 10 سنين وتعاودي تولي يقعد هو هو كاع ما تخميش. انا بروحي نبغي ندي حاجة تاع la garantie، ما les prix ما يهمونيش. اي زيدي شنو باغي تدي؟ راكي عاد هنا؟ روحي جمعي معنا خير. طيب باش شوف كاش ما ندي. ايا روحي الكوزينة روحي ديري القهوة وطولي حتى نقول لك وليا. ما كان لاه رانا مقلقين. درتي غاية. زربوط خويا شو كاين؟ جبت لك واحد الخبر شباب. خير صح. شوف شفت عايشه اللي جبت هذوك الكابل جبتهم عمري قش وبعت لهذوك النساء اللي دخلتهم مع الله من بزوج جنيه. اما كل خطره تجيب لي خبر معاك نعطيك بيضو. اما انا نروح الشوبره جيبي لي العباية وروحي. ومين يجيب لك عباية طيس والدك. ربي يخليك ليا. عايشه بغيتي تقريني. انا غادي نبيع العباية ونحرك لك السوق. هذاك فن، هذاك فن. بدات هادي تاني، هادي تجيك علامة، هادي la couleur crème تعرفي كي طيح عليك fort تجيك علامة. هاديك والله العظيم ما تساليني حلف وراني ديريني في عرض امك. هادي واحد اخر نقول له 5 مليون، ليك انت 4 مليون 500، روحي برد عليك. معليش نديها تمشي بزاف، وانت واش دخلك؟ الو oui سالم، كي راك؟ ça va؟ الحمد لله. تعرف راني عند صاحبتي نشري في القش تاع العرس، بصح راني حاصله واحد الحصله. بارك الله فيك سالم، واش نقول لك، بصح ربي يخليك ليا. ميرسي صحيت. على بالكي بلي غالي بزاف. اسكتي، قال لي شري وانا نخلص. اي زيدي شنو باغي تدي؟ هذا القماش هذا اللي وصيتها تاع الهندية. تعرفي هذه غوش، تعرفي وانتي brunette كيجي عليك، وخيتي هذيك الخياطة تاع الهندية اللي يديروا لها كيما هكا à la mode. قال لي دي وانا نخلص، alors غادي ندي، انا ندي هو يخلص. هيا مليح، بصحتك بصحتك، دي. علاه هذا ال profitage علاه؟ وانتي واش دخلك؟ واش راه دارك en plus؟ ما تدخليش روحك، هو راه يخلص ومن بعد. متزوجة؟ قريب ان شاء الله. ها راكي قريبه، ربي يسهل ان شاء الله، ربي يسهل مع هذا سليم. واه ربي يخليه لك. ربي يخليك. هذه كي تجيك؟ هذه اختي وحبيبتي. ما تبالوش. متزوجة؟ لا ربي مازال ما جاب. على حسب قلبك. صفارة شتيها؟ شوفي مادام كاين اللي يشري لك، لبسي وتقلشي وتفحشي، سمحتي؟ لبسي وفرحي عمرك، الزواج الا خطره ماشي 10. انا عايشه اختي، خصني صوالح تاع الخرجه، بصح صوالح la classe. كاين زوج كابيت راهم شادينهم منا هاد السيمانة يدخلوا. شوفي اختي، عباية نبيع، عباية نبيع، عباية نبيع، عباية نبيع. ما خصكش عباية الراجل اختي. اروح من الزربوط رجلي، اروح. هاي مليحة ودا الحرير. وقيلا نديها له cadeau تاع العرس. ماشي بيجاما خير؟ بيجاما براحة دير الناموس. الصيفي اللي قلوع عباية خير، و déjà شوفي القماش تاعها كي داير. دي بصحته. شحال طالب فيها؟ 800 برك. والله غير بزاف. ملي كنت هي وبغيت تديها لسليم اديها ب 250 mille. ربي يخليك. اما هذا تاعي هذيك. هيا نوض نوض، ما كان قاعدك مع جميع. ما عاد كي الاخرى دايرة قطة فوق راسها. انت يرضوا على خير. سلامه. صح صح. سلم درت affaire، بعت العباية تاعي في ميزك. شحال بعت؟ شحال قول لي؟ ب 800 100 ولا 500 100. زين زين زين. وسبحان الله في دار المدينة وين ما تروح تلقى سوق. انت بغيتي المدينة ومازال تشوفي العجب والمعجب. وبغيت نسقسيك، وكاع يبيعوا في الديور القش ولا غير هنا؟ لا غير في دارنا كاين عيشه البزنازيه وامها الكفتيه وانا الزربوطيه. طيب غادي نروح نحسب دروك الدراهم من وعاد وفا 100 دور تاعك راه في الحساب. ربي يخليك ليا. السؤال ده دخلك والله غير انت دخلي السؤال ده. والله لا تلف لي الحساب انا مع هاد 20% هادي بزاف. صوالح فاطمة، صوالح امينه، والله العظيم لا بحثت لي والله ما فهمت والو. وينك ما جبتي لي العيش؟ ها انت تاني هذا وريني نهضر، ما نسيتكش انت طاب ليا طاب ليا وقضي وقضي وقضي. ها واش بغيتي؟ انا déjà راني خاسرة في l'affaire، ماني رابحه والو. صح انا ما تزعفيش، هاكي جبتك بالغا فيها ودني. سبحان الله تقول قليله. صح انا واش كتجيبي كي بدك تعرفي مات؟ قولي الخارج قولي. مسكينه زينب ما على بالها بوالو والله لا نيه. يا دوكا نديهم فاطمة. زينب زينب جيبي القهوة جيبي. شتي ما شتي كونجور مشتريات كاع كيما ناديه صاحبتي ندير capital ونولي femme d'affaires. نقول لك حاجة عايشه، والله الا عجبتني هذه الخدمة، فيها الدراهم وفيها الفايدة، و les clients كيما هادو الله يكثر من مثالهم. شو انا ديك العنقروشه اللي جابتها معاها ما دخلتنيش كاع في خاطري، حرامين الخبزة. ها ماتي ثاني كثرتي شوية، بالعلي كويتيهم في السومه. سكتي مليح، ال client كوية ولا داوي، واللي بغى الشيكي يطلق ال ticket. هما كاع ماشي كيما هكا غيسهر بيني كاع les clients تاوعي. ال client يروح ويعاود يولي، سقسي امك راهي مجربه. باغي نفهمك هما، انا مانيش باغية ندخل الربا في التجارة تاعي، انا باغي ندير غير حقي. وعلى انا ديت من فوق حقي؟ والله هضره هذه. عندك الحق عايشه، الرزق الحلالي كي الخيط تاع الحرير ما يتقطع به يتبرق. لا خيط الحريري برغم ما يتقطع. هذيك هي كنت باغي نقولها. والله الا مليحة هذه، ولادي باغي يولوا لي عديان دروك. حط الدراهم تشوف. هما حقي تاع العباية. عباية؟ العباية انباعت بال facilité. كيف facilité هذه؟ ما جمعية خيرية انا؟ كل شهر نعطيك 10,000. 10,000؟ سكت عليا. شوفي يا عائشة بنتي، انايا زاحفيني ياك، هذه الخدمة مليحة وفيها الدراهم. السيمانة الجاية نماركي لك البي وعاودي ولي، بصح جيبي غير قصي في ليسان. هما انت رايحة جاية رايحة جاية. ها هما انا ثاني كري لي البي باش نروح نشري العبايات. هيا هيا خرج علينا خلينا نتفاهموا. هيا خرج. شوفي عايشه بنتي، لا بغانا امك بصح يقول لك زين وخاوه كي يتفاهموا. درك نتحاسبوا بنتي. واه ما واه. شوفي عندك ديك البدعية الخضراء بعناها 2,500,000، عندنا البدعية الصفراء 2,300,000، عندنا القفطان 4,200,000، فوقانيه تحتانيه 4,200,000، بيجاما 200,000، ماسوريه 3,000,000، صباط 150، والبدعيه 250,000. هذيك chemise de nuit بعناها 200,000 تاع 4 pièces، والهنديه 4,500,000. صافي ال total جاتنا 10,000,000 بنتي. شو انا ما 10 ملايين؟ هذا ما كان، هذا ما كان 10,000,000. شوفي عاودي حسبي تشوفي بالك هذه غلطه. بسم الله. هيا هاكي هاي 300,000 تاع الفايدة تاعك. شو لما 300,000 كاع العام وانا مهوده وطالعه في الطيارة حتى اللي كبرت فيها، ومن بعد هذه 300,000. هاو شحال بغيتي نعطيك؟ هادو دراهم زينب اللي نرجعهم لها ومالك. هما كي يزيدوا يدخلوا لنا الدراهم يجيبوا لنا الدراهم الفايدة اللي بقات نزيد نعطيك. يا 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 نعم زينب نخبر دراهمي. تعرفي كي ندير لك نشيفك دروك. ها ما شتي هذا ما بغيتي. هيا فهميها دروك، فهميها دروك، فهميها. بس اختي خما غادي كلشي ما ديريه نتايا. سمعت دراهمي. واه ريحي ريحي فهمك، ريحي اخي ما نصرعك ريحي. شوفي بالعربية دراهمك راهم في الحفظ والصوم، كي شغل راهم في البونكا. ياه البونكا، تعرفي البونكا؟ وشني البونكا اللي خلوا فيها الدراهم. إيه؟ كي شغل انايا البونكا راهم عندي. إيه؟ ايوا نخدموا بهم ونديروا بهم الاستثمار. وشنو هي الاستثمار؟ قولي الاستثمار. استثمار هاي تعرف استثمار. الاستثمار. إيه؟ ودرك انا نديهم هذي. حطي خيما نصرعك. لا ما تديهمش. هي شوفي حنا غادي نخدموا بهم. إيه؟ وكي نجيبوا الفايدة نعطيك 10,000. وشحال 10,000؟ 10,000 قدر هاك. هو بزاف. ونشرو الذهب ونشرو القش كيما نهار اللي جينا الاول. تشري كلشي. كلشي نشرو اللي تبغيها تشريها. صحيتي لا بخته. شوفي ما دروك ما تقوليليش لا بخته، قولي لي صحيتي ما بخته. وصحيتي ما بخته. ايوا راني دايرتك كيما بنتي دروك. هاي هيا بنتي دروك روحي الكوزينة ونعطيك القهوة. لا بنتي من بعد كي تسحق القهوة نعيط لك واحد تشربي معانا. روحي صح. ايوا هيا من بعد. علاه كيما هكا؟ علاه هاو كريتيني في دراهمي انا وزدتي كملتي بزينب؟ انت اللي كشفتيني كان عمتي تهضري. حطيني في الجنة، حطيني في الجنة. كشفتيني كشفتيني. بصح معليش هذه هي الدنيا. اخدم يا الشاقي الباقي وكل يوم سطاح.